दूसरी मंजिल बरोज़ दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन हत्ता ला यबक़ा मिन सलातिका शैउन व बारिक अला मुहम्मदिन हत्ता ला यबक़ा मिन बरकातिका शैउन व सल्लिम अला मुहम्मदिन हत्ता ला यबक़ा मिन सलामिका शै। اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على قبر محمد في القبور. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا حرز الضعفاء يا كنز الفقراء يا عظيم الرجاء يا منقذ الهلكى يا منجي الغرقى يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا عزيز يا جبار يا منير أنت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار وشعاع الشمس وحفيف الشجر ودوي الماء ونور القمر. يا الله أنت الله لا شريك لك. أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد. اللهم قد جعلت صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم فاجعل صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والمقام الذي وعدته وجل ما جزيت نبيا عن أمته. وصل على جميع إخوانه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أعط محمد الوسيلة واجعل في المصطفين محبته وفي العالين درجته وفي المقربين داره. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة وصل على محمد عبدك ورسولك وأعطه الوسيلة والشفاعة يوم القيامة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل على محمد وارض عنه رضا لا سخط بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وبلغه درجة الوسيلة عندك واجعلنا في شفاعته يوم القيامة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل على محمد وآته سؤله يوم القيامة. صلى الله على النبي محمد وسلم. بسم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. صلى الله تعالى وملائكته على النبي الأمي عليه السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم رب الحل والحرام ورب البلد الحرام ورب الركن والمقام ورب المشعر الحرام بحق كل آية أنزلتها في شهر رمضان بلغ روح محمد مني تحية وسلاما. الحمد لله على كل حال. صلى الله على محمد وعلى آله أهل بيته. اللهم صل على محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء
صلى الله على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد وآله ألف مرة. اللهم صل على محمد وآله ألف مرة. يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على محمد خير الورى بالسجية. اغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد وعلى آل محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد بعدد من حمدك، ولك الحمد بعدد من لم يحمدك، ولك الحمد كما تحب أن تحمد. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه، صل على محمد بعدد من لم يصل عليه، صل على محمد كما تحب أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أشرقت بنوره الظلم. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث رحمة لكل الأمم. اللهم صل على سيدنا محمد المختار للسيادة والرسالة قبل خلق اللوح والقلم. اللهم صل على سيدنا محمد الموصوف بأفضل الأخلاق والشيم. اللهم صل على سيدنا محمد المخصوص بجوامع الكلم والحكم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان لا تنتهك في مجلسه الحرم ولا يقضي عمن ظلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان إذا مثى تظلله الغمامة حيثما يمم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي انشق له القمر وكلمه الحجر وأقر برسالته وصمم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أثنى عليه رب العزة نصا في سائر القدم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي صلى ربنا في محكم كتابه وأمر أن يصلى عليه ويسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه من هكت الديم، وما جرت على المذنبين أذيال الكرم، وسلم تسليما وشرف وكرم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره، والرحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه كذلك. الحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينيه من جمالك، وأصبح فرحا مسرورا مؤيدا منصورا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. هب لنا اللهم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تصون به وجوهنا عن التعرض إلى أحد من خلقك، واجعل لنا اللهم إليه طريقا سهلا من غير تعب ولا نصب ولا منة ولا تبعة، وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان وعند من كان، وحل بيننا وبين أهله، واقبض عنا أيديهم واصرف عنا قلوبهم،
حتى لا نتقلب إلا فيما يرضيك ولا نستعين بنعمتك إلا على ما تحمد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد. جزا الله عنا محمد، جزا الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من الطعن والطاعون وعظيم البلاء في النفس والمال والأهل والولد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر مما تخاف وتحذر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر عدد ذنوبنا حتى تغفر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. صلى الله على محمد وآله وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم كما شفعت نبيك فينا فأمهلنا وعمرت بنا منازلنا فلا تهلكنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين.